نديرو بتي رابيل بالنسبة ديكومبوزيسيون اون اليمون سامبل. فهاد التمرين فهو عبارة عن تمرين من اكزام ديال اناليز دو. دونك سوا اف لا فونكسيون ديفيني باغ اف لي اكس ايكال 1 sur x فوا اكس كاري موان 1. دونك بروميير كيستيون كيهمنا اللي هو ديكومبوزي اف لي اكس اون اليمون سامبل. دوزيام كيستيون كالكولي l'intégral ديال اف لي اكس فوا دو دي اكس. تروازيام كيستيون متعلق بليزيكواسيون ديفيرونسيال، حنا ديجا باقي ما بديناهمش، وانما في هاد السيمانه ان شاء الله غنبداو معاكم partie partie. إذن عندنا la fonction f de x égale 1 sur x fois x carré moins 1. Donc أول حاجة كنديروها في la décomposition en éléments simples اللي هي partie entière. Donc partie entière مرة كنحسبوها ومرة لا، باش كنعرفو بالدوغري ديال المقام الدوغري ديال البسط. عندنا دو بولينوم p sur q égale، donc عندنا دوغري ديال p اكبر او كيساوي الدوغري ديال كي، فهنا نقدروا نديرو بارتي اونتيير، ضروري نديروها. عندك الدوغري ديال بي صغر من الدوغري ديال كي، هادشي ديجا درناه في الفيديو السابق، هنا مغاديش نحسبوها. دونك حنا في هاد الكا عندنا الدوغري ديال الدينوميناتور اكبر من الدوغري ديال النوميراتور. دونك دون سو كا شنو غنديرو؟ مغاديش نحسبو بارتي اونتيير ديريكت، غندوزو فراكسيون راسيونيل. دونك عندنا 1 sur x، دونك نحاولو نفرقو المقام. عندنا x كاري موان 1 اللي هي x موان 1 فوا x بلس 1، نتمنى تكون باينه ليكم. دونك عندك هنا هي a sur x بلس b sur x موان 1 بلس c sur x بلس 1. دونك هادي هي f ل x. دونك حنا نحاولو نجبدو a و b و c. دونك نبداو ب a. دونك نبداو a، عندنا المقام x، دونك x هي الطريقة x فوا f ل x، وعندنا المقام ديما كنديرو كيساوي 0، دونك x إيكال 0. دونك اللي درنا x فوا f ل x شنو غتبقى لينا؟ غتبقى لنا هي 1 sur x موان 1 فوا x بلس 1. عوضوا لي هنا بالزيرو، دونك 0 موان 1 هي موان 1، 0 بلس 1 هي 1. دونك 1 sur موان 1 إيكال موان 1، دونك a إيكال موان 1. دونك دابا نجبدو b عندنا في المقام x موان 1، دونك x موان 1 فوا f ل x. x شنو كتساوي؟ ديما كنقول لكم x موان 1 إيكال 0، دونك x إيكال 1، دونك x إيكال 1 ديما المقام كنحطو إيكال 0. إذن f ل x شنو غيبقى؟ x فوا x بلس 1، x موان 1 x موان 1 غتختزل. دونك عندك هنا 1 sur 1 plus 1 هي 2 fois 1، donc égale 1 sur 2. donc B égale 1 sur 2. كذلك C غنديرو بحال نفس الطريقة، donc x plus 1 fois f ل x مع أن x égale moins 1. donc إلا درتو الكالكول ديالكم C تعطيكم هي 1 sur 2. donc هذه الميثود والجواب ديال première question. إذن f ل x égale quoi؟ f de x égale moins 1 sur x, a égale moins 1, plus 1 sur 2 fois x moins 1 plus 1 sur 2 x plus 1. Deuxième question qui est la calculer l'intégrale de f de x fois du dx. Donc f de x fois du dx, donc l'expression de f de x donc moins 1 sur x. نفرقو المقام، نفرقو الانتيغال ولا بلاش. دونك نحنا نخليوه الانتيغال بريميتيف ديال هاد ليكسبرسيون راه باين، بلس 1 sur 2 x بلس 1 لو تو فوا دي دي اكس. الوغ عندنا الانتيغال ديال موان 1 sur x اللي هو موان ln ديال x بلس، دونك 1 sur 2 نخرجوها، دونك 1 sur 2 تبقى لنا 1 sur x moins 1، دونك راه هي ln ديال x moins 1. دونك بريم إيكال 1 sur x moins 1، دونك هي ln x moins 1. عفوا غتكون هنا ln ديال x moins 1 بلس 1 sur 2 كذلك هنا ln x plus 1. نتمنى تكون ميثود باينه. دونك بالنسبه لتخوازيام كيستيون متعلقه بليزيكواسيون ديفيرونسيال، ان شاء الله في هاد لا سيمين غادي نبداو
أما دوك الشابيتر اللي ساهلة بزاف وفيها غير القواعد، وبالتوفيق الجميع.